يقدم رفيق جندي هذا الموضوع اللي نتناولوه اليوم هذه العشيه. الازمه اليونانيه اللي هي في الحقيقه احدى عبارات الازمه النظام الراسمالي، لان تعودنا منذ عشرات السنوات ان النظام الراسمالي للحق الى اعلى نقطه تاع التطور تاعو اللي بدا يتعفن اكثر من 100 سنه. يعني في كل مره هناك ازمات اللي تشبه الازمه تاع اليونان واللي عشناها واللي تناولناها سواء في الجامعات الصيفيه او في جريدتنا او في خطابنا السياسي. بطبيعه الحال ما نرجعش الى التشخيص اللي تعرفوه الكل داخل حزب العمال، علاش حنا عكس الاحزاب الاخرى سواء كانت يساريه او المختصون او لي زيكسبير يعني في الخبراء عندما يتكلموا على ازمه ماليه، ازمه تاع بورصه، ازمه تاع مديونيه. حقيقه هناك ازمات، ولكن في الاصل هي ازمه تاع النظام الراسمالي اللي دخل في تناقضات منذ يعني اكثر من 100 سنه، تناقضات قاتله بالنسبه ليه، لان كما والفين نعطيو هذاك المثال كما هذاك اللي قاعد فوق غصن تاع شجره يقطع في الغصن هذاك اللي وقع عليه، لان ببساطه هذا النظام الراسمالي اللي راهو يتخبط في تناقضات. يعني كل المحاولات تاعو باش يخرج من الازمه الذاتيه اللي يعيشها محاولات فاشله، يعني فقط يزيد يعني تفاقم لهذه الازمه. يعني باش نكون مختصر جدا في هذا المجال، نعرفوا ان اليوم كل الازمات اللي عاشها النظام الراسمالي تنتهي بمآسي كبيره. اليوم في اليونان كلكم راكم تتبعوا هذا يعني لا تراجيدي جريك، يعني مأساة يونانيه حقيقيه. عندما نقراو الارقام، عندما نشوفوا في الشاشات التلفزيونيه، عندما نطالعوا على مقالات تاع جرائد عماليه او الاخبار في الجرائد العموميه، يعني حرب بأتم معنى الكلمه يعني تشن من طرف الترويكا. كي نقولوا الترويكا تعرفوا شكون هم؟ صندوق النقد الدولي، الاتحاد الاوروبي، والبنك المركزي الاوروبي، اللي هما سموهم الدائنون، يعني اللي كانوا يعني يحوسوا كيفاش يروجوا حتى في التسميات. كي تقول الدائنون صدر يسالوا دراهم لليونان، وبطبيعه الحال كل شيء ممكن، ثم يعني باش يحوسوا كيفاش يبرروا هذا الشيء. ولكن ايضا ما ننساوش بلي هذا النظام الراسمالي يسون الموضوع تاعنا هو اليونان، نركزوا اكثر على اليونان، ولكن ما نبقاوش فقط في اليونان باش نفهموا ايضا يعني مدى توسع هذه الازمه على جميع القارات. يعني باش ما نوليوش بزاف اللغه، فقط نتكلموا على الازمه المعروفه تاع 1929 لا سكون ابل لا غروند ديبريسيون، انهيار البورصات في الولايات المتحده الامريكيه. وشفنا كيفاش تعالجت هذه الازمه الكبيره تاع النظام الراسمالي. تعالجت بالحرب العالميه الثانيه، يعني 60 مليون ضحيه، دمار شامل لكل القاره الاوروبيه واكثر من القاره الاوروبيه. شفتوا وين وصلت الحرب العالميه الثانيه. وبطبيعه الحال بعد هذا الدمار الكبير يعني عشرات الملايين من الموتى، كم من مصانع دمرت، كم من بنى تحتيه دمرت، عاود تتنفس النظام الراسمالي. يعني ما يقدرش يعيش هذا النظام الا بالخراب، الا بالحروب. واليوم راكم تشوفوا وانا نشوفوا دائما يعني ما كاش اي قاره اللي ما راهيش معنيه بهذا النظام تاع بهذه الازمه تاع النظام الراسمالي. حروب تعرفوها، العراق، افغانستان، ليبيا، مالي، كل هذه الحروب هي نتيجه تاع ازمه النظام الراسمالي. يعني باش نمشي بعجاله في عده مرات سواء في الجامعه الصيفيه او في المقالات في جريدتنا نقولوا بلي النظام الراسمالي اليوم يعني تركز يعني باش يبرز هذا النظام الراسمالي. اولا يبرز بالحروب، ثم بالمضاربه، في المتاجره تاع الانسان، في الحروب، في الصناعه الحربيه اللي عرفت تطور كبير وكبير جدا. ولكن ايضا بهذه
يعني سياسة المديونية اللي خضعت حجم غير مسبوق في تاريخ البشرية. نركزوا على المديونية لأن ما يكونش عندنا الوقت باش نطرقوا لكل هذه الجوانب، لأن ببساطة اليوم الديون سواء الداخلية أو الخارجية نقدروا بعد نتبقوا في هذا المجال أصبحت سلاح دمار شامل لمكاسب العمال، لمكاسب الشعوب، سلاح تاع الدمار تاع الديمقراطيه، تاع السياسه، تاع الاحزاب السياسيه، بل تاع الدول والامم. وهذه شفناها كي شوفوا مثلا الجزائر جانب من تفاقم الازمه في التسعينيات اللي تكلمت عليها الرفيقه لويزا الصباح، الرفيقه لويزا حلول، هي عندها جانب تاع مخطط الهيكل يعني مخطط التصحيح الهيكلي لفرضات صندوق النقد الدولي الجزائري في التسعينيات. كنا نقولوا الحرب عندها جوج وجوه، كاين الحرب اللي تقتل وكاين الحرب تاع غلق المؤسسات، تاع تسريح العمال، تاع يعني تفقير فئات كبيره من الجزائريين. وبطبيعه الحال عدد كبير من الحروب التدميريه اللي مست افريقيا، تعرفوا كل الحروب اللي مست افريقيا تقريبا 30 بلد، عرفت حروب اهليه، حروب توصف بانها اثنيه، بانها الى اخره. في الحقيقه هي نتيجه لدفع المديونيه الخارجيه اللي بفضلها نهبت ثروات الشعوب، تكسرت يعني حطوا يديهم على كل ممتلكات الشعوب. وفي افريقيا نعرفوا جيدا واش معناتها دفع الديون الخارجيه. باش نمشي الى اوروبا نعطي ارقام يعني متوفره موجوده كيفاش عرفت قضيه المديونيه طورت بطريقه يعني بسرعه فائقه، يعني ما شاهدناهاش من قبل، وعرفت تطور اكثر فاكثر في الدول الراسماليه اكثر من الدول الناميه، ما يسمى بالعالم الثالث يعني الدول المضطهده. اولا منين جات هذه المديونيه؟ كلمه فقط في هذا المجال. بطبيعه الحال لازم نعرفوا باللي البلد اللي عنده اكبر دين في العالم هي الولايات المتحده الامريكيه، لان ببساطه هو القوه العظمى، هو يعني اول قوه عسكريه اقتصاديه سياسيه في العالم، تقدر دير واش تحب في بلادها. مثلا الولايات المتحده الامريكيه هي البلد الوحيد اللي ينسخ شحال يحب الدولار. الدولار سي عمله صعبه، يدير سكون ابل لابروشابل، يقدر يخرج ملايير وملايير من الدراهم. في السبعينيات بعد الحرب العالميه الثانيه عرفنا مرحله ما يسمى ب احسن 30 سنه في التنميه، فيها مكاسب الى اخره. كانت هناك سيوله كثيره، عندهم دراهم ما لقاوش واش يديروا بهم، بداو يسلفوا للدول الناميه، يسلفوا لهم بدون مقابل وبدون فائده، يعني باش يحطوهم في الفخ. سيتي ان بياج كي يتي يعني طوندو لهذه البلدان. تطور الديون تاع الدول الناميه عرف تطور في 30 سنه بين 1980 و 2010. زادت الديون تاع الدول الناميه ب 2.8 صغيره الله يكرمك عامل، باش نقول تضاعفت ب 2.8 مره. كانت 500 مليار دولار اصبحت 1400 مليار دولار. اما في الدول الراسماليه، وهذا هو الشيء الجديد في هذه الازمه تاع النظام الراسمالي، يعني التضاعف تضاعفت في الولايات المتحده مثلا، ضاعفت ب 15 مره الديون في لا ديت بوبليك، الديون العموميه اللي في امريكا تقارب 14,000 مليار دولار. في فرنسا البلاد اللي نعرفوها مليح تضاعفت الديون ب 18 مره. واحد يتساءل كيفاش دول راسماليه عندها اقتصاد قوي، عندها يعني اقتصاد متين، يعني يطحوا في فخ المديونيه. يبان لان ببساطه راس المال العالمي يضغط على الدول الراسماليه باش يمشيوا
يستدينوا في الاسواق الماليه العالميه بطبيعه الحال باسم هذه المديونيه، باسم العجز في الميزانيه اللي يخلقوه، يكسروا كل المكاسب تاع العمال. على هذيك اللي نشوفوا مثلا في فرنسا باسم العجز في الميزانيه اللي ياتي من يعني التخفيضات، من الاعفاءات اللي يدوها للباترونا باسم هذا العجز، يضغطوا باش يخلصوا، باش يكون تراجع في الاعانات للفلاحين، ونعاودوا نرجعوا لازمه المربين في فرنسا الى اخره. في اليونان، لان اليونان هي اللي تهمنا اكثر، عندنا ورفيقه لويزا البارح تكلمت على نقاط تشابه بين الجزائر واليونان. في اليونان عندهم اوليغارشيه قديمه، احنا عندنا جديده اي تاثر على مصدر القرار، تاثر على المؤسسات تاع الدوله. اما في اليونان عندها جذور يعني قديمه، فهما يعني اللي يساعدوا تركزت عليهم، يعني بالعكس تركزت عليهم الاتحاد الاوروبي، تركزت عليهم الصندوق النقد الدولي، تركزوا على الاوليغارشيه باش يعني يحطوا اليونان في هذا المأزق اللي رانا نشوفوه اليوم. شفنا كيفاش الاوليغارشيون يروحوا للبنك المركزي الاوروبي يسلفوا دراهم بارباح ضئيله 1% مثلا، ثم هم اللي يسلفوا للدوله اليونانيه بارباح 3.5% 4%. والشيء اللي صرا في هذه المرحله الاخيره وكل الاخصائيين والخبراء يعني متفقين عليها، حتى الصندوق النقد الدولي معترف، يقول باللي اليونان يعني السيونديتي يعني استدادت اكثر من اللازم، يعني اكثر من الحاجه اللي تقدر، اكثر من طاقتها. بيسون هذو ماشي مهال اللي سلفوا لها، وعلى بالهم باللي ما تقدرش ترجع دراهم اللي سلفتهم، ولكن البحث عن الربح السريع، لان المديونيه عندها وجهين، اولا دراهم يجيبوا دراهم، تسلف دراهم باش تجيب دراهم، تجيب فوائد. ايضا المديونيه هي وسيله باش يسيطروا على هذاك البلد، باش يخلصوا، باش ينهبوا، وباش يعني تقريبا احتلال غير مباشر. على هذيك اللي احنا نتكلموا نقولوا اليونان اليوم تحت وصايه دوليه، لان فقدت كل ميزات تاع السياده. وسوف نعطي امثله في هذا المجال، ولكن قبل ما نروح لهذه الامثله، اليونان دخلت الى الاتحاد الاوروبي في 2001، دخلت على اساس حسابات مزوره. صدر الاتحاد الاوروبي، الصندوق النقد الدولي، البنك المركزي الاوروبي كانوا على بالهم باللي اقتصاد اليونان هش، يكون الارقام اللي مدوها تاع اللي تدل على مدى صحه ام هشاشه الاقتصاد اليوناني، داروا الترافيك تاع لي كونت تاعهم، وكانوا على بالهم بهذا الشيء. ولكن بالرغم من هذا، لانهم يبحثوا على عندهم اهداف، سكتوا على هذوك تزوير الحسابات ودخلوها في منطقه اليورو بيان سور باش يدلوها بأتم معنى الكلمه. طبعا الحال ازمه اليونان تطرح ازمه الاتحاد الاوروبي، وازمه الاتحاد الاوروبي تطرح قضيه ازمه النظام الراسمالي برمته. كلمه صغيره حول الاتحاد الاوروبي بحد ذاته. غالبا ما نسمعوا بعض الاحزاب اليساريه او احزاب سياسيه حتى جزائريه، نسمعوا مسؤولين يعاودوا هذا الكلام، يقولوا بلي الاتحاد الاوروبي تاسس باش تتاسس قوه اللي تقدر تنافس الولايات المتحده الامريكيه، يعني باش يكون توازن في الوضع السياسي الدولي. هي في الحقيقه الاتحاد الاوروبي هي صنيعه تاع الولايات المتحده الامريكيه، لان امريكا كما يديروا معنا، كما يديروا في باقي كل دول العالم، ما يحبوش اسواق وطنيه، لان كي يكون سوق وطني، كي تكون دوله، كي تكون امه عندها حواجز، عندها قوانين اللي ما تسمحش ان البضائع الامريكيه، ان الراسمال الامريكي يدخل بقوه. ما يحبش هذه العراقيل، هذه القوانين، هذا يعني لا ريغلومونطاسيون، هذا التنظيم. فدافع بكل قواه، لان الولايات المتحده الامريكيه
هي اللي تقود النظام الرأسمالي، هي اللي تأثر على الحياة السياسية في العالم، أثرت على أوروبا ودارت ما يسمى يعني بالاتحاد الأوروبي باش يكون سوق على قد حجم المؤسسات الأمريكية، لأن أمريكا ما تحبش تتعامل مع أسواق صغيرة. مثلا الجزائر نعرفوا مخطط ايزنشتاين الامريكي 2001 كانوا يضغطوا باش يديروا سوق مشترك بين تونس والجزائر والمغرب، لان هما كانوا يقولوا ماذا بينا يكون عندنا سوق تاع 70 مليون مستهلك، ما يشوفوناش اشخاص ولا مواطنين ولا الناس لازم يكون عندهم حقوق، لا يشوفونا مستهلكين يستهلكوا بضائع تاعهم. نفس الشيء بالنسبه لاوروبا، ولو اوروبا فيها بلدان راسماليه بلدان امبرياليه ولكن من درجه ثانيه. هذه اكذوبه يعني الاولى اللي لازم واحد ما يعني ما ينساهاش. الاتحاد الاوروبي هي وسيله لتكسير كل ما تم يعني كسبه من طرف الطبقه الشغيله في اوروبا. نعرفوا بلي اوروبا هي مال للراسماليه، ولكن ايضا العمال في اطار نضالاتهم حققوا مكاسب كبيره، الحق في النقابه، الحق في المفاوضه الجماعيه، لوسمي، الضمان الاجتماعي، الصحه، كل المكاسب اللي تعرفوها. إذا الاتحاد الاوروبي بفضل السياسات المفروضه على الدول، لان الاتحاد الاوروبي اطار عابر على الاوطان، سي ان كادر سوبرا ناسيونال، كل الحكومات اللي تقبل سيطره الاتحاد الاوروبي يبقى تدمر في كل المكاسب اللي عندهم قرون وقرون. وهذا الشيء رانا نشوفوه في جميع دول اوروبا، وبطبيعه الحال عبارات التفسخ تبان اكثر في البلدان الضعيفه، ولو اليونان هي دوله امبرياليه صغيره ولكن اقتصادها ضعيف بالنسبه لفرنسا، ولكن حتى فرنسا اللي هي خامس قوه اقتصاديه او سادس قوه اقتصاديه في العالم اليوم تتعامل مع الاتحاد الاوروبي كانها دوله ما عندهاش اي سياده. نعطي مثال تاع الازمه الاخيره اللي تبعناها في التلفزيون تاع مربين الخنازير ومربين يعني لافيون البقر، وحتى اللي يبيعوا الحليب ثاني لي زيلفور تاع لي فاش ليتيان. يبقى الدوله الفرنسيه بالرغم انها خامس قوه عسكريه في العالم، ولا اللي كانت دوله امبرياليه الى اخره، يبقى ما تقدرش تحدد سعر تاع كيلوغرام تاع الحب، ما تقدرش تفرض على لي كرون سيرفاس المساحات الكبرى وعلى الصناعه الغذائيه باش تفرض عليها ثمن شحال يشريو كيلوغرام تاع اللحم عند المربين. بار سنتيم بور 2 سنتيم بار كيلوغرام ما يقدروش يفرضوها. يبقى مصير المربين في فرنسا مصير مجهول، يقدروا يعني يفلسوا في العام هذايا 25,000 مربي. وباش نعطي ارقام باش تعطينا صوره حول سياسه الاتحاد الاوروبي، وكريم يرجع في التقرير تاعو حول انعكاسات الشراكه مع الاتحاد الاوروبي. في فرنسا في الخمسينيات كان هناك 2.5 مزارعين، 2.5 مليون مزارعين في فرنسا، 2.5 مليون دو بيزون. يبقى 50 سنه بعد ذلك، لان سياسه الاتحاد الاوروبي يعني بدات في الخمسينيات، يبداو يديروا تكتلات 3 دول 4 دول باش وصلوا اليوم الى تكتل تاع 27 ولا 28 دوله. يبقى انخفض عدد المزارعين من 2.5 مليون الى 450,000. شوفوا هذاك كم من كومبيان دو بيزون يعني كانوا رغموهم باش يتخلاو على المزارع باش يوليو اوروبا معهم مال، ولا باش يوليو فقراء فوق اراضيهم. هذه رانا نتكلموا على فرنسا. كنا نتكلموا على الدول اللي تشبه بلادنا، بيان سور سي الحروب اللي شفناها عدد كبير من يعني من البلدان. حتى السياسه الخارجيه تاع الاتحاد الاوروبي ما يتحكموش فيها الاوروبيين. نعطي مثال اللي تعرفوه الكل. امريكا ضغطت باش يديروا حصار على روسيا، لان روسيا في بعض الاحيان تزعج حسابات الولايات المتحده الامريكيه، لان في بعض الاحيان روسيا باش تدافع على نفسها في بعض الاحيان تاخذ مواقف اللي تقلق الولايات المتحده الامريكيه. داروا لهم المشكل في الاوكران اللي نعرفوه، تكلمت عليها رفيقه لويزا صباح. والازمه تاع الاوكرانيه
نقطة الانطلاقة هو رفض الرئيس الأوكراني هذاك اللي نحاوه المنحي اللي وفى إلى روسيا بعد ذلك، رفض باش يوقع على عقد شراكة مع الاتحاد الأوروبي كما هذا اللي وقعت عليه الجزائر واللي صدق عليه البرلمان في 2005. بسبب هذا الرفض إذا داروا حرب ضد أوكرانيا. راكم تشفاو ما عندهاش بزاف كيفاش نائب رئيس أمريكا جون بايدن يروح للميدان لابلاص الساحة تاع ميدان اللي جاية في قلب العاصمة كييف في أوكرانيا يخطب الجماهير. السيناتور اللي تعرفوا هذاك اللي دار الحرب في العراق وفي ماكاي يخطب ثم كأنه أوكراني. سي كوم سي حنايا يجيو نواب من فرنسا ولا من بريطانيا يجيو لساحة أول ما يخاطبوا الشعب الجزائري يقولوا لهم واش يولكم واش ما يولكمش. هذا الشيء صرا في أوكرانيا، وطبيعة الحال نفس الشيء الأوليغارشيا لعبت دور كبير في أوكرانيا. الأوليغارشيا نعرفوا واش هي الأقلية اللي استحوذت على خيارات أوكرانيا، تركزوا عليها القوى العظمى باش يديروا هذاك الانقلاب. وبيان سور جابوا سلطات جديده خاتم في صباح الولايات المتحده الامريكيه، وزراء داروا تجنسوا في اخر لحظه باش يولوا وزراء. سيدي لي زاميريكا عطاو لهم ناسيوناليتي تاع اوكرانيا باش يوليو وزراء. رئيس اوكرانيا كان يبيع في الشيكولا كما فكرني كريم الصباح، ولا رئيس جمهوريه داكور باسكو يخدم المصالح تاعو. ولكن الشعوب تقاوم. ونعاودو نرجعوا لليونان، شفتوا المثال اللي عطاتو رفيقه لويزا الصباح، بالرغم من الحرب تاع التفسق اللي موجوده في اوكرانيا، يبقى الاوكرانيين استمدوا القوى من شعبهم، يعني خرجوا باش يعني ينتفضوا ضد هذا الاتفاق الجديد اللي داروه مع الاتحاد الاوروبي. كي نقول السياسه الخارجيه تاع اوروبا ما يتحكموش فيها الاوروبيين، بيان سور في بعض الاحيان كاين بعض التنافس، بعض يعني اخذ قرارات من فرنسا ولا بريطانيا ربما تنافس بعض امريكا، ولكن في اخر المطاف امريكا سياسه امريكا هي ليبيا دمرت من طرف ساركوزي، ولكن اللي كان يقود الحرب في ليبيا سيتي امريكا. بالاليا كما كانوا يقولوا يقودوا من الوراء الحرب، لانهم ما يحبوش يفقدوا لي سولدا باسكو كاين رفض كبير في الولايات المتحده الامريكيه. دائما في اطار الزراعه داروا هذا المقاطعه تاع السوق روسيا. امريكا بعيده على روسيا، راهي 4000 ولا 4000 ولا 700 كيلومتر. من الدول الاوروبيه عندها مصلحه مع روسيا، عندها مصلحه في الغاز، وهي مصدر لتصدير منتوجاتها. إذا في الازمه تاع مربين الخنازير في فرنسا، من بين الازمه اللي تفاقمت هذه الازمه باسكو تغلق لهم السوق تاع روسيا، ما يقدروا كانوا يبيعوا 70000 طن تاع اللحم